والله نعطيك في العين، نضربك ب coup de ciseau تاع راسك في السما. الله، كي يسموك؟ رياض. اه رياض، لا هذا تاع رياض قاعد يقول الصح. انا نقول لك ça va رياض، شنو يضرب جي يضرب منه ولا والو؟ والو. روح الشيخ، كاين حاجة في القضيه. الشيخ، دبر راسك. المهم تعطيهم درس، تفضل الشيخ، تعطيهم درس على الصدق وكل شيء. هذوك فهمت والو، ويقول لك الاطفال هما الصح. مرات اللي تستعمل العاطفة حتى الخاين يولي يشوفهم. اه حوجي، هاي اسمي على هذه سيد. بصح لو كان يعرفوا المصلحة تاع الصدق وأن صوالح الناس يرجعوا لأصحابهم، هذا العاطفة تزول ويجي في مكانها الحق. هذا هو الشيء اللي لازم. ايوا، تصفيق على هذه. صحيح. شكرا الشيخ تاعنا، تصفيقه حارة نعاودوا على الشيخ فيزيخي. وحنا اللي دانا الجاج اللي نعيطوا له. واه جيلاني. اروح هنا. اروح. اروح تاكلي الدجاج هيا. واش كنا؟ عاودي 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 انا. تاكلي الدجاج هيا، السلام. انا تصفيق، تصفيق، هاي. شكرا، يعطيكم الصحه، شكرا.